سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده ان شاء الله. يا ربي يا ربي يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. وكنشكركم بزاف بزاف على المشاركات ديالكم وعلى التعليقات ديالكم وعلى اللايكات ديالكم، حيت بلا بكم نتوما انا راه ما غاديش نزيد القدام. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي هي بخاخ للشعر. بخاخ للشعر. كانت اللي عندها مشكل ان شعرها ما كيطولش ليها وانا شعرها ما كيخلفش ليها، جبت لكم الحل ديال اللي هو البخاخ ديال الشعر. المكونات ديالهم راكم عرفتوا، القرنفل والشانوج، يعني راه مهمين لشعرنا. والناس القدام جداواتنا راه كانوا كيديروا القرنفل للشعر ديالهم باش كتقوي ليهم الجلده ديال شعرهم. وما نطولش عليكم ونخليكم تشوفوا الوصفه ورجعوا عاوتاني. وما تنساوش تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. دائما نقولها لكم، تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهموا المكونات ديال الوصفه. كيف ما شفتوا معايا الوصفه هي غادي نستعملوا الشانوج اللي كنسموها حبه السوداء، عندنا القرنفل وعندنا فيتامين او. كيف ما شفتوا معانا غادي نبداو بالوصفه. غادي ناخذ معلقه كبيره ديال الشانوج وغادي نديرو غير راس ديال المعلقه ولا نص معلقه ديال القرنفل. كيف ما كتعرفوا ان الشانوج والقرنفل عندهم فوائد كثيره للشعر، اللي من الوصفات اللي كيقووا الشعر واللي كيمنعوا من تساقط الشعر. غادي نديرو في الكاسرونه وغادي نديرو معاه كاس ديال الشاي مملوء بالماء. كيف ما شفتوا معايا زدت راس ديال معلقه ديال الشانوج باش ما كترنا مزيان الشعر. كيف ما كتشوفوا معايا ها هو غلا، خلينا شي 5 دقائق بما غلا حتى بدا اللون ديالو يتبدل ولا احمر. عاد غادي نصفيو، غادي ناخذوا غير الماء ديال القرنفل والشانوج. حنا صفيناهم كيف ما شفتوا معايا اللون ديالو ولا احمر. باش تعرفوا ان القرنفل والشانوج راه كانوا الناس القدام كانوا كيخلطوا القرنفل مع الحنه، كانوا كيديروا الشانوج عنده فوائد كثيره، عنده فوائد في بالنسبه للجسم، بالنسبه للشعر، بالنسبه لذات الامراض، بالنسبه بزاف بزاف عنده فوائد كتير الشانوج اللي هو الحبه السوداء. من بعد ما خويناه في القرعه ديال البخاخ غادي نديرو تقريبا شي 5 قطرات ديال الفيتامين او. كتعرفوا الفيتامين او حتى هو كيعالج الشعر، كيمنعو من كيغشي الزغبه من التلوثات ومن اشعه الشمس. ومن بعد كنشدو البخاخ كنفرقو الشعر وكنديرو اما مره واحده في الليل او لا يوميا بنهار، شوفوا على حسب اللي بغيتو نتوما. من بعد ما شفتوا معنا الوصفه اللي هي مكونه من 3 مكونات اللي هو القرنفل، الشانوج، فيتامين او. كتعرفوا فيتامين او مزيان للشعر، اللي كيخلي الشعر يقويه وكيعالجو، كيغذي غير الجلده وكيطول الشعر وكيعمر كاع الفراغات ديال الشعر اللي كيطيح. وكنتمنى يعجبكم الفيديو، وما تنساوش اللايكات ديالكم، الاعجابات ديالكم، التعليقات ديالكم، وتفعلوا الجرس، حيت ملي كتفعلوا الجرس كيوصلكم دائما الجديد ديالي. وكنشكر كاع اللي داخل عندي واللي ما داخلش عندي، مرحبا بيه. كيف ما تنقول لكم راه بكم نتوما كنزيد لقدام، وبكم نتوما كت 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 قناه ديالي كلشي كيعرفها. وكنشكركم بزاف بزاف، وانا كتفرحوني بالتعليقات ديالكم. ولهذا كنعاود نقول لكم عاونوني باللايكات ديالكم ودعوا معايا. اللي دير هاد الوصفه يدعى معايا ويجازيني غير باللايكات ديالو والتعليقات ديالكم. وكنشكركم بزاف بزاف، كنموت عليكم.